تصورها clip vidéo؟ غدا ان شاء الله، غدا ان شاء الله. غدا؟ غنمونطي غدا، نمونطي ان شاء الله. غدا يمونطي. شكون المخرج اللي تعاملتي معاه؟ عاودنا على الكليب، الفكرة ديالو كيفاش؟ الفكره راه خص الفكره، هما الدراري اللي معايا هما على حساب شنو دايرين هما. انا بعدا جي انا غادي على حساب باش الفطور ان شاء الله غنكون نفطروا مع داك الناس ديال الخيريه، داك اللي كيفطروا الناس فابور. هادي غنكون معاهم غدا ان شاء الله. فهمتي؟ انا غدا باش نكملوا غدا، حيت غدا نكملوا، غدا نمونطيو. ان شاء الله. وقتاش يخرج ان شاء الله؟ واحد الى تعطل كاع واحد السيمانه، واحد الاسبوع الى تعطل. مزيان. اخي الميلودي يتحدى الملل. دائما دائما. عادل يتحدى. الميلودي. عندك هي غير دائما، هي راه دائما هي لا كل شيء. تبارك الله عليك، دائما نسمعوا شي حاجة؟ نشاط، دائما نشاط. نسمعوا شي حاجة أخرى عاوتاني؟ يعني حابة حاجة هكا شوية تنشطنا شويه، تعطينا شوية مرحبا. énergie positive. اللي بغيتو، كل شيء موجود. سمعنا كل شيء شي حاجة موجود، ديال كل شيء النشاط كاين، عادل. كل شيء ديال الله. يلا. شنو بغيتي دابا؟ شي حاجة جديدة. الاغنية اللي نشيطه اللي كيعرفها العالم كامل. هي هذه هي اللي حبينا هي اللي نسمعوها. بغينا نسمعوا دابا، يلا. هي ديال اما طيني اما طيني وليلة بيتين في الرميلي. ليلة بيتين. ليلة بيتين في الرميلي، بزاف ضيفي غتسطيني. ها هي جات، ها هي جات بعد ما كانت زعفانه، وغلطه في الحب بلاك حبيبه ناري غضبانه. والو والو. والو. تلعبه والو. والو. زوزه والو. والو. وضرب ضرب، كلشي ديال الله، كلشي ديال الله. تبارك الله عليك عادل، تبارك الله عليك خويا عادل. الله يعطيكم العافيه. كحينوض يشطح. هو بدر. شركوب. كنت هنوض نركز اخي ان شاء عادل. الله الرحمن الرحيم. عادل، كنت هنوض نشطح تحية دابا. خاصة لاحسن بزاف TV في العالم. الله يحفظك. وتحية خاصة للامة الاسلاميه، واحد ربي واحد، يحفظك. دار دار وبيت بيت وزنقه زنقه، كل شيء ديال الله. سبحان الله، سبحانه. الله. سبحانه. معليش تعطينا شوية l'agenda تاعك، واش عندك من رمضان؟ ها؟ حفلات من بعد رمضان؟ عندك حفلات، عندك لقاءات؟ عندي مهرجانات، عندي مهرجان ديال وشنو؟ السعيديه، عندي مهرجان ديال تيبيتر اكادير، عندي موازين يلاه في دابا. عندي ان شاء الله عندي. عاود لينا. عندي عاود مهرجان لينا. ديال عاود لينا الوجبة. على موازين، يعني شفت ال groupe ديالك، يعني الفريق ديالك لابس العسكر وداك الشيء عسكري، داك الشيء مزيان. وهذيك اللبسه، انا عندي groupe كيلبس لبسه عسكرية وكيلبس لبسه ديال la marine. ديال، فهمتوني، ديال البحرية الملكيه. انا شوف وعاش محمد السادس، راك عارف هذه القضيه، كلشي ديال الله. كلشي ديال الله. عاودنا التجربة ديال موازين كيف كانت؟ مزيان؟ كيف كان الجمهور تجاوب معاك، حيح معاك اكيد؟ الله، شوف ثق بيا، عادل الميلودي عنده احسن جمهور في العالم عندي هنا في البلاد. تبارك فين الله. ما مشيت الحمد لله هازين بيا هما، والله العظيم الا هما هازين بيا بالله. تبارك وما الله. عنديش جمهور، عندي جمهور نشيط. شوف عادل عنده جمهور بحاله. بحالك. جمهور نشيط. يتحدى الملل. شي حاجة كيعرف غير السعادة كيف العاده. عادل الجمهور يتحدى الملل. جمهور تا هو، عندي جمهور يتحدى الملل. حنا رانا وديال بصح. نتحداو الملل دابا. حنا معاك نتحداو الملل، كون هاني. هيا في خاطرنا هذه وحده، معليش. وحده اخرى ثاني حابة نسمع. شنو؟ حابة شنو؟ نسمع شي وحده أغنية؟ من عندك spéciale لعنا حنايا العواشر مبروكه. اسمعوا يلا. الوداع، اغنية عنده واحد يا خويا الاغنية ما حبيناش الوداع. نوادعوا، شكون وادعوا؟ الوداع عنده واحد الاغنية زوينه، انا كتعجبني بعدا. خلاص دير له الوداع، دير له. يلا عادل الوداع. الوداع. قال لك الوداع. لو ما كانت المرأة ما يكونوش الدموع، دنيا حقرة كل شي فيها محقور، دنيا غدارة كل شي فيها مغدور. ماتت الميمة خرجت للدنيا صغير صغير صغير، لمن وراني عطاني عافيني في حياتي كبير، الله كبير. الوداع حياتي تن تن تن، الوداع حياتي تن تن، الوداع حياتي، الوداع حياتي. الله تبارك الله على خويا عادل. وداع حياتي. تبارك الله عليك تبارك الله عادل. عليك، تبارك الله عليك عادل عادل الميلودي. تبارك الله عليه، يعني فنان، يعني الله عنده يعطيك جمهور العافية، كبير، الله يحفظك. يعني كان يعني سفير التراث الشعبي ديالنا في المغرب. اكيد معروف بزاف يعني. تبارك الله، عنده جمهور في الخليج، جمهور في المغرب، في كل مكان، اوروبا، تبارك الله عليه. عنده جمهور عندنا احنا في الجزائر. كنفتخروا بك عادل، كنفتخروا بك اخويا. الحمد لله، وتحية خاصة للناس ديال الجزائر. ربي يحفظك خويا، ربي يحفظك خويا. الله يعطيك وتربحوا. راهم ناشطين معاك، راهم ناشطين معاك وغاليين. حبيبنا بارك الله فيك، تعيش يعطيك الصحة. ما كاينش، شوف ما كاينش ال barrage بين الخوت، كل شيء ديال الله. يعطيك الصحة خويا عادل الميلودي، خليك دايما نشاط. وعجبتني نتحدى الملل، وحنا دوكا راح نتحدى الملل. حنا خلاص تحدينا الملل. صافي معاك تحدينا الملل. خصكم تحدى الملل لكي تعيشون النشطاء، ضروري ان تتحدوا الملل. خصنا كل يوم نعيطوا لك، كل يوم نتصلوا بك. شوف قال واحد المثل: الايام التي تدوز لا تلقى ابحالها ولو بالريق الناشف. فهمتيها؟ قال الشاعر، شنو اللي قال الشاعر؟ الشاعر عادل اللي قال هذه القضية هذه. لا، قال لك الايام التي لا تدوز لا تلقى ابحالها ولو بالريق الناشف. تبارك الله، صح لسانك. الله صح لسانك. بارك الله فيك عادل ميلودي، كنا فرحانين بزاف كي سمعنا الصوت ديالك، كنا بزاف فرحانين كي دخلتينا البهجة والفرحه والنشاط. وعاد قناة بزاف TV، زعما راه ما حصل لي الشرف وبزاف وبزاف، وحنا فرحنا وبزاف. الله يعطيكم العز، الله يخليكم ديما فرحانين. امين يا ربي، امين خويا. الله يعطيكم العز عادل وكل شيء ديالنا. عادل، شي كلمة للجمهور ديالك اللي كيشاهدك دابا؟ الجمهور هذيك من هذا المنبر كنقول الجمهور ديالي الكريم، مبروك عواشركم ورمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله الرحمن الرحيم. وانا عارف عندي جمهور ذواق، ما عنديش جمهور ديال النفاق. جمهور الذواق كنقول لهم بانهم احسن جمهور في العالم، وكنموت عليهم من عند خوكم عادل الميلودي من قناة بزاف TV، الاحسن الناس، وتحية خاصة الناس ديال Alger، هذه من عند المغاربة كاع وكاع وكل شيء ديال الله. ربي يحفظك خويا، ربي يحفظك. نشكرك بزاف وعواشرك مبروكه، وان شاء الله دائما نسمع عليك كل خير، وخليك دائما نشط وتحدى الملل. تبارك الله عليك خويا عادل. كان معنا الفنان المتميز bien sûr اللي قدر يعبر الحدود المغربية بامتياز، الفنان عادل ميلودي، مباشرة على الهواء من المغرب. وفات علينا كوبيت لي الهضرة. كوبيت لك الهضرة. صحة فطوركم. صحة فطورك، ça va لاباس؟ ولا الناس بخير؟ اليوم انت بخير؟ لاباس الحمد لله. انا j'ai remarqué une chose، j'ai remarqué une chose، اليوم يوم ال rose. لبس ال rose. يوم ال rose، انا ال rose، انت ال rose، ايمان ال rose، رانا كامل ال rose اليوم. وجا معاكم ال rose اليوم، رانا كامل موردين. Pantene، la Pantene rose. تفانوا الفهد الوردي. والله الا جاكم. كنت تبع الفهد الوردي. فريد الفهد الوردي، la Pantene rose. هذاك الفهد هذاك الطويل. ما عرفوش على بالك. ما سويت معاك ذاك. على بالي ما فهمتش. هو جمع النوار. جمعية النوار. النوار اليوم هذا لباس تقليدي مغربي. لباس تقليدي تاع مراكش صح ولا لا؟ دير كل شيء ديال المغرب كامل. تاع المغرب كامل، لا c'est vrai. Simple و noir و classe. الله يبارك. حتى عبدو يخرج مع لك حل. عبدو بدرو شكون بان لي ما فطرش مزيان اليوم. والله بصراحة ما فطرت مليح اليوم. علاش؟ اسمع، هذا ماشي الشيف عبدو، هذا يعيطوا له بدرو. بدرو ولا بيدرو؟ اللي بغيتي بيدرو. ايوا ça va؟ Ça va الحمد لله بخير الحمد لله. فطرت bien؟ فطرت bien. تقريبا تسحر؟ السحر والله غير ما نموت خصابوا ليا يعني، puisque حاوزوا السحر. عجبوني. كاش ما ماكله، كاش ما اليوم ما كاش ماكله. غدوه ان شاء الله الماكلة ان شاء الله. غدوه ان شاء الله ممكن مع الجالية المصرية، ممكن مع الجالية اللبنانية باذن الله. يمكن ويمكن. هلال، اسمع شغل هلال تاع رمضان. هلال تاع رمضان. غدوه ان شاء الله تعرفوا. غدا شوف شي جالية تكون كدير الشهيوات مزيان وداك الشيء بنين وداك الشيء واعر. اكيد انا نجيكم غير الماكلة اللوكس. معلم. غير اللوكس قال لك. واش جبت لنا اليوم؟ اليوم درنا لكم تقرير فارغين وبركة. اليوم جبنا لكم مصر ام الدنيا.